امور بسيطة، امور بسيطة. قول طيب الامور. قول ايزي ايزي. واو الاصوات هاي اللي نبحث عنها. طلع الكاميرا برا. ما في عبث في الطبيعة، ما في عبث في الطبيعة، طبيعة جميلة جدا. توقفنا عشان نصور، نطلع الدرون ونصور. مكان خيال. حتى على الرمل، حتى على الرمل هنا عادي. ها اتغبر شوي وعادي. اوكي. Hey. الدرون فوق. صور وقت في هذا المكان.
هات لي صورة.
مرحبا شباب، مرحبا. فيه مرافق، مغاسل، الأمور طيبة. هذا الشاورز والمغسل. بالطاقة الشمسية، واسمع صوت الموج. بنصعد صعدة إن شاء الله.
وسخن. نايس نايس. والآن التعليمات من أحمد إلى حمدان عشان يقدر يصعد بالسيارة الثانية. والله صعدة مش سهلة، صعدة محفرة ولكن الحمد لله اجتزناها. سيارة ديزل. وبنشوف حمدان كم محاولة. نحن محاولتين. أوف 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 أوف. حمدان يحاول محاولة واحدة. حمدان نجح، حمدان نجح. حمدان مجنون نجح، حمدان مجنون نجح. حمدان كسر السيارة عشان ينجح. برافو حمدان، برافو. لا سيك على البيض بس. الآن لازم نفحص نشوف الأكل شو سوى فيه. البيض صار أومليت، البيض صار أومليت. بس هيك على راس علي. أنا بعين بالفيديو أنا. والله